خطره قال لك واحد السيد راح عند الطبيب، قال له السلام عليكم دكتور، قال له السلام ورحمة الله، قال له راني سمين وراني مبهدل، la taille ماهيش عجبتني، لي بين ناقص شي ندير؟ قال له الطبيب لازم لك ولدي الريجيم، لازم لك دير sport، قال له على الاقل تمشي 15 يوم. قال له ان شاء الله، الله يجيب الشفاء. قال له يا الله يسهل لي 15 يوم يعيط لي ولدي. قال له صح. كي وصلت 15 يوم قال له الطبيب oui السلام عليكم دكتور، كي راك داير غاية لاباس؟ قال له انا هذاك اللي قلت لي امشي 15 يوم راني دروك في الشهر من الشيخ، نكمل ولا نرجع؟ الطبيب راه يبيع في الدنجال، حبس الطب صاي. ترى واحد السيد كان يحسن في وجهه، طبطبوا عليه في الدار، ايا جرح وجهه وراح حل عليه، علاه يبي يعلم البلاصة باش ما تلفلاش وين يحبس. ترى واحد الطفل قال لبابا با اليوم ال permis مات لي، قال له بالسيفه ولا خاطش كل يوم تشحب، كل يوم تدور كاع النهار. خطره les gens رايحين يحجوا، قدبهم واحد الامام قال لهم وليداتي الله يسهل ان شاء الله، والله يجر ربي ان شاء الله حج مقبول ان شاء الله، بصح بين وصيكم عليكم بغض البصر. قال لك كي توصلوا لي راه كاين بنات زداج، قال له هذه الا شفت فيها غلطه معليش حط راسك وقول يا الله. قال له صح، اي روحوا الله يسهل وليداتي. اي راحوا لمكة ولاو يطوفوا، واحد السيد من الجماعة هذاك حط راسه وقال يا الله، صاحبه قال له وين راهي وين راهي وين راهي وين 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 راهي؟ ترى الطبيب تاع العظم فات على واحد الدوار لحقوه الكلاب. هاي. خاطر قال لك جن راح يصنع la carte nationale، هيا طالبوا على شهادة الإقامة، شاد لهم جابوا لهم بنادم اللي ساكن فيه. خطرة واحد الطفل صغير كل يوم ينوضه باباها ل6 تاع الصباح، مشيبه، هيا نوض ولدي نوض، ادمر معايا l'auto وعاود رجع رقد. طيبة طيبة هيا ولدها هرب، كره من ديك الدار، رفد صوالحه يحوسوا عليه ما صابوش 3 شهور وما يحوسوا عليه. هيا فاتوا الخط احمر، امه ولا تقول ولدي ولدي الله يحمر وجهك، دعوة الخير ولدي رجع لداركم، والله لا راني مكوية عليك ولدي، والله يا بابا كلش راه batterie جديد، يرجع يرجع. خطرة انه شاف حشوشات تزوجت، لحق رمضان، هي toujours تنوض الروطه، دخل رمضان عجوزها تقشر، بنتها تاني تعاونها، غسل منا نقي، كي حطوا الطابله قيس المغرب ناضت هي مفرشه تكسل، قالت لها ماما كاش ما نعاونكو؟ لا لا، قالت لها مزية بعد جيتي في الوقت، انت ادنينا برك. خطره واحد الطفل متدابس مع امه، هي قال لمرتها قال لها امرأ والله لا عيب عليا ودعوة شر منا، غاديين نجيب امها هنايا تقهوى، وعلى بالك شا تبغي؟ تبغي البغرير بالعسل. هيا تهلا، قالت لها ما كاش مشكل، قالت له كي تروح تجيبها تسيبني déjà وجدتها هي لك كتب الله. راح كي راكي ماما لاباس الله يحفظك غاية، سمحي لي يما الله يحفظك، سمحي انا وليدك اما ولما نروح منا اروحي تقهوي معايا. قالت له والو والله ما نروح الحاجة، والله لاني داير لك البغرير بالحسن. ودي قالت له قسما بالله وراك داير لي البغرير بن داود كاع. خاطر واحد السيد مريض بالنسيان دخل عند الطبيب، قال له الطبيب الله يستر، قال له راه فيا واحد المرض بعيد الشر عليك، راني ننسى بزاف، نحط دروك ال portable نتلف وين درتو حتى يبيبولي، خاطر حتى ننسى ال numéro تاعي. هيا قال له الطبيب من وين ولا يجيك هذا المرض؟ قال له تاعش مرض.